وغندوزو لاخر ايتاب اللي هو لو بيلون فينانسي. كونوا متاكدين الا قاديتو لو طابلو دو ريدريسمون دو كلاسمون مزيان، لو بيلون فينانسي ما يكون عندكم فيه حتى شي مشكل. اخر حاجه كنا قادينه هو هذا لو طابلو هذا، وحسبنا لي طوطو فينانسي كاملين وتاكدنا بلي طوطال ديال هادشي اللي كاين في الاكتيف كيساوي طوطال ديال هادشي اللي عنده اللي كاين في الباسيف. دونك اون اي بري بور établir لو بيلون فينانسي. لو بيلون فينانسي عباره على شنو؟ عباره على واحد طابلو اللي هو كوندونسي، داكوغ، ما فيش لي ديتاي، كوندونسي. نحط فيه عندي هنا لاكتيف، عندي مونطون و بورسونتاج، داكوغ، وعندي الباسيف مونطون اي بورسونتاج. هادشي كامل اللي عندي هنايا. دونك هنا شوفوا معايا، هنا كنا حاطين اكتيف ايموبيليزي، ستوك، كريونس، تريزوروري، هما اللي حطيناهم هنا في الاكتيف. الباسيف عندي فيه كابيتو بروبر، ديت ا لون موين تيرم، ديت ا كور تيرم، هادشي هو لو ميم اللي حطيت في الباسيف. وغنحط دابا هاد لي طوطو فينانسي. دونك هنا عندي في الاكتيف ايموبيليزي التوتال ديالو هو 5,031,250 غنحطها. دونك 5,031,250. ستوك 673,000. لي كريونس 1,201,000. ولا تريزوروري جوج 1,198,000 درهم. التوتال هو هاد لي ميم. ناخدو بكولور ديفيرونت، 7,003,250. لا ميم شوز غنديروها لا بارتي ديال باسيف. لي كابيتو بروبر عندنا 7,591,725. لي ديت ا لون موين تيرم 507,000. لي ديت ا كور تيرم 1,004,525. شنو بقى لنا هنا؟ بقى لنا الكالكول ديال بورسونتاج. خاص فاش نجمع التوتال ديال لي بورسونتاج ديال هاد لي كولون كامل او هاد لي لين كاملين، خاص يلقى عندي هنا 100. لا ميم شوز بور لا بارتي ديال باسيف. اغلبيه التلاميذ ما تيكون عندهم هاد المشكل كيفاش غيخرج لي البورسونتاج الا قال 100. ما بقيتش محتاج هاد لافوي هادي نحيدها. تري بيان، انتبهوا معايا. غنبدا بان اكزومبل وغنشرح لكم كلشي. كيفاش نحسبوا البورسونتاج ديال لاكتيف ايموبيليزي؟ كناخذ لو مونطون اللي حطيت ديال لاكتيف ايموبيليزي، غنقسمو على التوتال ولو تو فوا 100. تابعوا معايا. غناخذ هاد المونطون هذا 5,031,250 نقسموه على لو توتال اللي هو 9,103,250 لو تو فوا 100. شحال عطاتنا هنايا؟ 55,000,200. ناخذ 3 شيفر 268. ولكن انا هنا في البورسونتاج بغيت ناخذ غير دو شيفر ابري لا فيرغول. شوفوا هنا، اعتبروا بحال هادو ما كاينينش، عندنا غير 268. فاش غيكون هاد لو شيفر هذا كيساوي 5 فما فوق، جو ماجور هاد لو شيفر، يعني كنزيد واحد. دونك شوفوا هنايا 8 اوتوماتيكمون سوبيريور ا 5. دونك غناخذ 55.27. جو ماجور هاد لو شيفر هذا باش غناخذ غير دو شيفر ابري لا فيرغول، وباش ملي نحسب لو توتال يعطيني 100. دونك غناخذ 55.27. دوز لو دوزيام شيفر. عندي بنحسب لي بورسونتاج 673,000 على لو توتال اللي هو 9,103,250 فوا 100. شحال عطانا؟ 7.392. داكوغ. كنهتم غير بلي 3 شيفر، وانا غناخذ غير دو شيفر ابري لا فيرغول. كنمشي لو تروازيام شيفر. الا كان 5 فما فوق غنماجوري، يعني غتولي عندي هنا شنو اللي كبر من 39 هو 40. الا كان لو شيفر اصغر قطعه من 5 كناخذ غير لي دو شيفر سون ماجوراسيون. دونك هنا عندي جوج صغر من 5، دونك غناخذ غير 7.39. تري بيان، 7.39. نمشي لي كريونس، لا ميم شوز، لا ميم ريغل. 1,201,000 على لو توتال 9,103,250 لو تو فوا 100. نهتم ب 3 شيفر
دونك شو هنا عندي 13.193 le troisième chiffre inférieur strictement à 5 دونك غناخد غير 19 13.19 ندوز لا تريزوريري 2,198,000 sur le total 7,103,250 le tout fois 100 شوفوا معايا وعندي هنا خرج واحد الكازبين 24.145 شوفوا هنا لو troisième chiffre égal à 5 حتى هو كيدخل في الكاد ديال الماجوراسيون دونك غناخد 14 وغنزيد 1 اللي غتولي هي 15 24.15 كون كان هاد لو troisième chiffre 4 غناخد غير 14 دونك هو 5 جو في ماجوري باش نتاكد من هادشي اللي تنقولوا واش صحيح خاص فاش نجمع الطوطال هذا يعطيني 100 نحسبوا 55.27 زائد 7.39 زائد 13.19 زائد 24.15 إيكالا شفتوها 100 اكزاكت. الا تبعتوا هاد لي ريغل دو كالكول عمر ان شاء الله ما غيكون عندكم مشكل. خدموا حتى لي كابيتو بروبر ما نعكزوش. دونك غناخد 7,591,725 sur le total اللي هو لو ميم نسيت ما كتبتوش sur 3,103,250 لو تو فوا 100 غادي يعطينا 83 تمنيكم كيبان 83.395. شوفوا هنا عاوتاني لو troisième chiffre égal à 5 donc je vais majorer. شنو اللي كبر ديريكتومون من 39 هي 40 دونك غناخد 83.40. ندوز عند لي ديتالون موين تيرم ميم ريغل دو كالكول sur le total égal le tout fois 100 غادي يعطينا حتى هو شوفوا هنا 5,569 donc le troisième chiffre est supérieur strictement à 5 donc غادي تولي عندي هنا 56 شنو الكبر من 56 هو 57 donc 5,57 et finalement 525 sur 3,250 le tout fois 100 غادي تعطينا 11.034 donc le troisième chiffre c'est 4 inférieur strictement à 5 donc je vais pas majorer غناخد غير 11.03 وخاص هادشي كامل يعطيني 100 دونك غناخد 38.40 زائد 5.57 زائد 11.03 هي 100 exactement. وهذا هو لو بيلون فينانسي. خديتو هاد لي ريغل هادو ما يكون عندكم ان شاء الله حتى شي مشكل. لا بروشين فيديو غتكون خاصه بلي راسو غنشوفوا كاع لي راسو غنشوفوا كاع لي راسو اللي عندكم في البروغرام وغنشوفوا حتى لي كومونتير في كاع لي كان ان شاء الله. جيسبر تشجعوني بدي كومونتير بوزيتيف و لايكي لا فيديو و بارطاجي لو سافوار افيك لو ماكسيموم دو بيرسون اللي نتوما عارفينهم ils ont besoin de ce savoir. وما تنساوش تابوناو و turn on the notifications ما بقيتش عاقله عليها شي يقول لك المهم اكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش يوصلوكم كاع لي اكtualités. Merci pour votre attention.